عاوزة نسكر سكرة جامدة عشان ما نشوفش قدامي وبطل نفكر في عبد العال. يا دي عبد العال، ما قلتلك تلاقي امه مسكت فيه قعد معاها يومين. انا زعلت في نفسي وسكت اهو. هو اني خمه ياخد هدومه عيني عينك كده ويمشي رايح على امه؟ معاني المحقوقة اني سبته يمشي، بس قال لي امه هو مستعر مني، مرضيش يقول لها اني متجوزاه. ايوه هو مستعر مني. يا بنت لو كان مستعر منك ما كانش كتب عليكي. هو انت يعني كنتي غصبتيه؟ ابدا، واني حالفه ما نتجوزش اي راجل غصبانيه. طب قوليلي، هو لما قالك انه هيجيب امه لحدك كان بيتكلم بصفه هزار؟ لا جد. خلاص اصبري شوي، هتلاقيه هو وامه طابين عليكي. فكرك كده بس عوق يا اختي. قطع الحب وسنين يا بنت، اجمدي شويه. امال حب ايه ده اللي يودي الواحده في توكر؟ داني علشان كنت هنودي ريا وجوزها الدهر، ورحت الكراكون وبلغت عنهم. قالي لو ما كنتش عارفاكي وحافظاكي كنت قلت الوليه اتجننت. قومي نامي يا وليه، قومي نامي، انت ابتديتي تخرفي. اني بنحبه يا مريم، بنحب عبد العال قوي، ده لو ما رجعش هنموت روحي. مين اللي بيخبط؟ مين اللي بيخبط؟ انت مين اللي بتخبط؟ عبد العال حبيبي، ما جيتش ليه؟ ما جيتش فين؟ ما جيتش هنا. هنا فين يا سكين؟ ماني هنا يا بنت، امال انا هناك. انا قصدي يعني انك رحت وقلت عدولي، انت عليك يا عبدو. بعدين نبقى نتعب ونحقي نفسي ليكي. انا عايزك دلوقتي تغيري هدومك وتيجي معايا اروح لامي. طبت معايا الليله دي والصبح نبقى نروح لها، ده انت وحشني قوي. جري لطين، ايه دي؟ يا نهار ازرق، انت رجعت تسكري تاني؟ ايوه نسكر ونتنيل على عيني ونعمل في روحي اي حاجه ما دام انت فايتني. والكلام اللي بنقوله لك ده بصفه جد، لو رحت يا عبد العال وفتني انا هنموت روحي. بطلي جنانك ده يا سكينة، وافتحي لي نافوخك واسمعيني كويس. فوقي من الهباب اللي انت شربها ده. عايزين نرسم الرسمة الصح. رسمة ايه؟ أمي ما سألتنيش عن جوازي منك، وانت انا قلت لها إنك شاركتي في القهوة. شركتك في كل حاجة يا عبدو، أنا مراتك، أنت بتستعر مني؟ يا بت افهمي! أنا قلت في عقلي بالي إنك لما تروحي يعني تقعدي مع أمي وتاخدي وتدي معاها في الكلام هترتاحلي وهتحبك، ساعتها هنقول لها. افرض بقى الوليه ما حبتنيش. يا بت ما انا متكل عليك يا بت، تكلفتيها وتصريها وتحطيها في عبك. ولدها كله غرضك منه ايه؟ افهميني، امي دي ست شديده، بس انا لو قلت لها اني اتجوزت من ورا ظهرها هتطب ساكته، وانا عايز نريحك ونريحوها. طب اما نقوم نغطس راسي في الزير عشان نفوق لها.